जिदे लई मर के आया ओ बिच जिदे लई मर के आया ओ बिच मिलनी اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمنا برب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام